من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. ما شاء الله سبحان الله. فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. إنما أنت منذر من يخشاها. الله أكبر ما شاء الله. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية. الله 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 بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك، شرح الله صدرك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد الله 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 سبحانه. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله ما شاء الله سبحانه. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد الله الله ألم نجعل له عينين الله ما شاء الله. ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير نعرة تكبير ما شاء الله، بارك الله فيك، شرح الله صدرك ما شاء الله. ألم نجعل له عينين الله ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ألم نجعل له عينين
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله، الله يطول عمرك، ما شاء الله، أحسنت أجمل. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين. الله ما شاء الله، الله الله ما شاء الله، سبحانه. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله الله ما شاء الله، ما شاء الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله